سرقوا لي مكياجي. okay، هذول المنتجات رح ارجع اشتريهم فورا عشان يكون مكياجي flawless دائما. اول foundation رح ارجع اشتريه هو foundation YSL. هذا foundation ليوم يوم، لمناسبات، للصيف، للشتاء، وجدا ثابت. كثير صعب اختار concealer واحد منهم، اكيد concealer اناستازيا لانه تغطية كاملة وكثير smooth. bronzer stick من لانكوم، هذا اكثر اشي كريمي ممكن تحطوه على البشرة، perfect في كل معنى الكلمة. بعدها بدمجه في اسفنجة ليبين طبيعي، وليكم احلى ال base لحد اسا. كمان concealer برجع بشتريه، concealer كيكو. هذا ال concealer كثير سموث تحت العين. وطبعا powder هدى بيوتي، من اكثر powders بتعمل لي الوجه smooth smooth و perfect. bronzer لانكوم اغرمت فيه من اول ثانية، كمان سموث على الاخر، وانا بحب املي حالي برونز، بحب وجهي يكون برونزي لهي الدرجة. بلشر رح يكون واحد من هذول الاثنين من تو فيست، او كاندي كلاود او جولدن اور، انه من احلى blushes، I love it. ال cream eyeshadow من ماريو رح افرجيكم، بدمج دمج خلال ثواني، فيش حاجة تثبتوه وخلص كأنه look. palette كنت رح اختار كمان من ماريو، فيها كل الوان ال basic اللي ممكن تحتاجوها. مسكارة السيلفي من جيد. قلم تخطيط بختار قلم كمان من ماريو، هذا toasty وبطلوا يعملوا منه. بالنسبة ل gloss بختار هذا من ماك لانه زيت للشفاف وبنفخ في نفس الوقت، حتى بخاف انه يخلص من عندي بضل فيه هالقد. هاي هي المنتجات اللي بتعمل لي good makeup day، مكياجي ببين perfect فيها.